سلام كمي تخونو تخاتلتنا ازي حرياكم حريا بوستيو نلامينا بزحزنايوم زيناتات حريا بوستي كنساقر فلما جن بقند رسا زيناتات كنفلمهم حدا أمرار حاسراوي كاب تجراي منجس إثيوبيا يدهولهم تجراي هاجرك تخون زجبر قالسي أي أمن لندمه كبل تزاري ولهم بزرزر حزنا لنا منجستي فيدرال نعلم لغا حققات زتحاسة تقوار أبا تقراي فاتمهم بعد مخنات دما حزب تقراي أبا كبيد رعدي آتيلهم سراوية تقراي حدش تأززتي مهدبهم كبيد حادقا زختل وسانة كم تخون دما تقليتلهم أبونغو بريزدانتن مرحت سراويتن أفلا لاي تفاتيرهم سراويت أنا زي فلطا وسانة توسيونو كبل قليتلهم زبلون كاروت حدش تحابريتاتات حزنا لكم قريبنا لنا بقدامنت حدا أمرار حاسراويت كاب تقراي نمنجس إثيوبيا إيدهوهم تقراي هاجر كتخون زقبر قالسي أمنو لنا كبل دما تزاري بيهم حدا كاب العلوش أمرار حاسراويت أغو أب مواسنتي خابتات تقراين وكمران كاب زركو هو تادرام أزازي نغطة نمنجس إثيوبيا إيدو خمزها بتقليتلهم تيل على وتادرا أزازي سراويت أغو نحنا وشتي فيدريشن إثيوبيا خوينا مثلنا كخبر مبر أب تقراي كينكا نتقراي هاجرك تخون زقبر قالسي أمنو لنا كبل تزاري بولهم حلافي قدات وطعم قصقا سراويت أغو زنبره أب بقواتهم قالسنا بحوحات تجويو حزبنا ناب داقم كناتي آتوس لزلهم نازي بمقوام نسراويت إثيوبيا إيدو بمهاب تسرعاتي خمناي بروباغاندا ماشن أبزت كمالان ميدياتات قريبو أبزها وقال محتت حابيرو لهم أبز حلفة سومون مسراويت تقراي كمزنا ببزنقرالو ديمقراطيا منقسقاس سراويت أغو أبدو بتقراي تركب غند وردا ممحدار أبرقلة كتمان إيراق كل أمحارة نحري مقودتارهم منقس إثيوبيا أبت خوابي تدقاقامي دبداب درون كم زكايدي ذكريهم ديمقراطيا منقسقاس سراويت أغو أبزوا كمرة وردا أبرقلة كبابي كتمان إيراق انتنقسقاسو أبستخفت اللوم توكسي مسيو بوليسن ملشان كل الأمحاران عتقات TPFن ناب توكسي كم زاتووني فلاتهم منجستي فيدرال نعلم لخا حققات زتحاسة تقبر أبا تقراي فتمهم بعد مخنيات دما حزب تقراي أبا كبيد رعداتي اللهم منجستي إثيوبيا دحرو على بريتوريا نمجبرا قزيم نفرتي نابا سمايات تقراي سديد اللهم حزب دما نابا خبيد رعدي آتي اللهم اتي دحر حوحات نبار منجستي نمملاسيلو زتوعوه بيت مخرى تقراي زتخايدم أبا سمايات مقلن دوات عفارن زتخايده مزن باي نفرتي كوينات إثيوبيا بزيكا أبز حالة ورحات أبلع لي سلامة حزبي زكايدو دبداب درون نمجمريا أوانيوم منقس إثيوبيا أبز سمايات تقراي نفاريت وقع دحر مسدادو دحر استوسنا ساعات كاب حقي سيويل آبيشن نوطع نفاريت موقعازي حزبي ناب تقراي كمز سادة تقليجيوم لازدمام تقراي أبز تفليت أقامتاتا أبز تحالة اللوم نفاريت كينات ساددو بزوح كيتنح موقعازي حزبي مسدادو تسرعاتي ديناي نسلمو حزبي زي قداس مخانو زري كم تخونم تعذبتي يقلصلهم انتخونه بأولات سر نفرت سراوتي تقراي باتيز تفترة كونتات تدناقيروم سخون عينة قبرة ملسي كم زيهابون اتي بمانقست فيدرال نو بوليتكاو خاص بكبل سلمو حزبي زحازت أوروبلان كتوقع علي موت نبراش رحون كم زفشلة حابيريوم سراويت تقراي حدش تأززتي مديولهم كبيد حدقا زختل وسانة كم تخونا دما تقلجهم مرحنة سراويت تقراي دحرتي بدكتور دورتان زبرح منقستي موسانهم نقليتنا لجنرال تادس ورده كاب سلطان مئزاز سراويت تقراي كمز آلو تقلجهم عبكن ديليتنا لجنرال تادس ورده ون حدش دي مرحنة سراويت زتمدو كخونن كلهم على في بيروت تقراي زنبره ليتنا لجنرال فسحا كيدانو أزازيم جنرال هايل سلاسي ودن بيتي دما مكتل عزاز سراوت تقراي خوينهم كمز تمرصو تحبيرهم بتمساسال زينا دما اب مونغو منغس إثيوبيان هزباويان حرة تقراين 23 ጥቅምቲ 2015 عام تمرت بريتوريا نستبصحه سممع بريتوريا سعيبو تونزيفو زصنحه بيت مخري تقراي سممع منغس إثيوبيا سلازفرسهم سروع سرحو كمز جمره حبيرلهم دكتور دبرتن ገብረ ሚካኤል ድማ ፕሬዝዳንት ትግራይ ኮይኑ ክሰርሕ ከመ
ዝረቕሖ ገለጹኦም ላዕለዋይ ኣመራርሓ ውድብ ሳልሳይ ወያነ ትግራይ ኣይተ ንጉስ ኣረፈ ነዛ መልክቶ ብዝሕለፎ መልእኽቲ ሕወሓት ትዛዓበየ ብሄራዊ ዓቕሚ በቲሉ ሕዚ ድማ ኣብ ቅድሚና ዝተገተረ ዓብዪ ብሄራዊ ሓደጋ የዋልድ ኣሎ ክብል ወቒሱሎም ኣብ ትግራይ ብሓደ ወገን ፕሪቶሪያ ፈሪሱ እዩ ውዝፍ መንግስትና ይመለሰልና ዝብል መደምደምታ ውድብ ሕወሓት ዝቕፅል ዘሎ ውሳነን ብኻልእ ወገን ድማ ዝተበታተነ ዓቕሚ ትግራይ ተኣኪቡ ናብ ምረፃ ዘሳግርን ህላዊ ህዝቢ ትግራይ ዘረጋግፅን ንኩሉ ዝሓቆፈ መንግስትነት ክጣየሽ ኣለዎ ዝብል ሓሳብ ካልኦት ውድባትን ዝተዋጠረ ፖለቲካ ትግራይ ንግዳማዊ ተቃላዕነት እቲ ብሄር ገፊሕ በሪ ከፊቱ ከም ዘሎ ስጋቶም ዝገልጹ ብዙሓት እዮም ኣብ መወዳእታ ድማ ኣብ መንጎ ፕሬዝዳንትን መራሕቲ ሰራዊትን ኣፈላላይ ተፈጢሮም ሰራዊት ኣነ ዘይፈልጦ ውሳነ ተወሲኑ ክብል ይገልጸሎም ፕሬዝዳንት ኢራን ብሓለዋ ሱራት ሃገር ኣብ ልዕሊ ሕቡራት ኢምራት ዓረብ ዝተፈጸመ መጥቃዕቲ ኮኒኖም ፕሬዝዳንት ማሱድ ፔዜክሻን ነቲ ብኩር ሓለዋ ሱራ ኢራን ኣብ ልዕሊ ሕቡራት ኢምራት ዓረብ ዝተፈጸመ መጥቃዕቲ ዕብዳን ክብል ብትርኾኒንዎም እቲ ፕሬዝዳንት እቲ መጥቃዕቲ ኣፍልጦ ኮነ ፍቃድ መንግስቲ ከም ረኸባ ብምግላጽ እቲ ስጉምቲ ናብ ድሕሪት ዘይምለስ ኪሳራ ከም ዘስዕበ ጠንቂቁሎም ዲፕሎማሲያዊ ኣቀራርባት ሃገር ኣብ ዞባ ወሽመጥ ዓረብን ወታደራዊ ስጉምትታትን ኣብ ዝጋጨወሉ ዘሎ እዋን ኣብ መንጎ ላዕለዎት ሰበስልጣን ኢራን ዘሎ ውሽጣዊ መፍላይ እናገደደ ይመጽእ ከም ዘሎ ተፈሊጥዮም ኣሜሪካ ብወገና ንፕሮጀክት ፍሪደም 15,000 ወታደራት ኣዋፊራላ እዚ ድማ መቐጸልታ ኣብ ልዕሊ ኢራን ዘሎ ናይ ባሕሪ እገዳ ከም ዝኾነ ይግመት ኣሜሪካ ኣብ መጻበብ ሆርሙዝ ተዓጽየን ዝጸንሓ መራኸብ ንምድጋፍ ዝተዳልወም ፕሮጀክት ሓርነት ንምድጋፍ 15,000 ሰራዊትን ወታደራዊ ናውትን ኣዋፊራላ ወላ እኳ ዝወፍሪ እንተተጀሚሩ ዋሽንግተን ግና ኣብ ልዕሊ ወደባት ኢራን ዘንበረቱ እገዳ ሕዚ እውን ትቕጽለሉ ከም ዘላ ኣፍሊጣ ማእኸላይ ትእዛዝ ሕቡራት መንግስታት ኣሜሪካ ኣብ ጥቓ ወሽመጥ ዑማን ኣብ ሃገራዊ ማያት ዝካየድ ዘሎ ናይ ሓለዋ ስራሕቲ ዘርኢ መስለታት ዘርጊሕሎም ክብራት ተኸታተልቲ ሕርያ ፖስት ሎሚ ዝተዳለዉ ሓደሽቲ ሓበሬታታት ነዞም ዝተኸታተልኩሞም ይመስሉ ነይሮም ነሰናይ ምክታልኩም ድማ ኣዝና ኢና ነመስግን ሰላም